سلام شيرات، ان شاء الله كاع تكونوا غاية. اليوم درت واحد الشامية، شنقول لكم تقولوا تاع برا. المهم هنايا شنسحق، غادي نسحق كاس تاع القهوة بالحليب، هادو كيسان فناجي تاع القهوة بالحليب، وفنجان صغير تاع القهوة، ونسحقوا سميد تاع الميزان. انا تاع الميزان ما لقيتش، بصح لقيت هذا تاع القابصه، سموه روعه وشباب بزاف، يجي غليظ، يجي كيما التشيشه. والبلاطو 24 على 30. المهم هنايا شيرات جيت ندير السميد تاعي، درت هنايا ربع كيسان تاع السميد. هاد الكيسان كاع عندنا في الدار، كاس تاع القهوة بالحليب، وعندنا فنجان دوك الصغار تاع القهوة. هذاك الفنجان غادي نديرو به غير المازهر، وهاد الكيسان غادي نعبرو بهم السكر ونعبرو بهم التشيشه تاعنا. وهنا شيرات باش تروحوا تشرو هاد السميد تقولوا له مول الحانوت تعطينا تشيشه تاع الشامية، خاطش كاين اللي عندهم تاع الميزان يقولوا له التشيشه يعرفه، واللي ما عندهش يشري تاع الكيلو. انا هذا بعد تاع الكيلو شباب عجبني، سموه روعه. هنايا درت مغرف تاع la vanille، ودرت مغرف صغيرة تاع الملح، وخلطتهم في رحبه وخرتهم على الجهة باش نوجد ال sirop تاعي. هنايا رحت جبت الطاوه تاعي ودرت فيها كاس ونص تاع السكر وربع كيسان تاع الماء، وعندنا قشرة تاع الليم، نديرو قشرة تاع الليم. انا هذه كانت عندي في congélateur، اللي عنده جديد يدير جديد، ديري غير قشرة غير نص. هنايا قعدت درت ربعه تاع الكيسان، وهنايا غادي نديروهم يغلو. كي تفوت كي يبدا يغلي حسبوا لها ربع ساعة وطفي. كي طفي ديري هاد الفنجان ديريه مازهر. وهنا الشيرات غادي نجو نديرو باش نخلطوها مع التشيشه تاعنا. غادي ندير هنايا زوج كيسان تاع السكر، ونزيد عليهم نص كاس تاع الحليب، وندير عليهم كملهم بالمازهر. وهنا اللي ما عندهاش الحليب دير كاع كاس تاع مازهر. ومن بعد غادي نزيد الكاس تاع الزيت. ونخلطو كلشي في رحبه. المهم الشيرات هذه ما غاديش تندموا عليها، هذه تجي شابه بزاف. انا بعدا عجبتني وما غاديش نبدل هاد la recette. غادي نخلطوها غاية بال fouet، هنا تولي بيضة. نخلطو غاية هنايا. شوفوا هنا شيرات كي ولات بيضة. هنا غادي نحكم السميد تاعي، غادي نزيد عليه هذا الخليط. ونبدا ندير بيديا. وهنا الشيرات غادي نحكم البلاطو تاعي، غادي ندهنه بشوية تاع السمن. اللي ما عندهاش السمن ندهنه بالزبده، ونديروا الخليط تاعنا في ال moule. وهنا الشيرات كاين اللي يبغوا يديروا في الوسط الكاوكاو ولا اللوز، ولا يقسموا على زوج، يديروا الاولى الطبقة الاولى، ومن بعد يديروا la farce تاعهم هذيك راهم موجدينها، ومن بعد يعاودوا يديروا الزوجة. انا هنا ما درتش، انا نبغي الشامية نستبان غير الشامية، ما نبغي فيها لا goût تاع كاوكاو ولا goût واحد اخر. نبغي نديرها directe في البلاطو تاعي. الا بغيت نزوق نزوق من فوق، sinon ما نديرش. هنايا انا درتها كاع، ما غادي ندير والو في الوسط، درتها كاع في ال plat تاعي وبديت نسقد بيدي، ومن بعد نقضى بمغرف ونبدا نسقد فيها. وهنايا تشوفوا الوجه تاعها كاع تصايد مليح في البلاطو، ماهيش عوجه. ثاني شوفوا باش تكون جهة طالعه جهة هاوده. وهنايا تكونوا موجدين ال four تاعكم على 180، نشعلوا عليها غير من التحت حتى نشوفوها تحمرت والحواشي كاع تحمروا، عاد نشعلوا عليها من الفوق. وهكا ما غاديش تجينا معجنه، تجينا طايبه غاية من الداخل، وتجي ماشي معجنه. كاين تجي معجنه من الداخل، هذه ما تجيش معجنه. وهنا كي تقعدوا تسقدوا في الوجه تاع ال plat تاعكم تاع الشاميه، هنا المغرف اللي غادي يلصق لكم فيها السميد ولا ديروا شوية الماء في كاس وشمخوا المغرف تاعكم باش ما يقعدش يلصق لكم في المغرف. ومن بعد حكموا خدمي وبدو تطراسوا في ال plat. هنا غير واش ما تلحقوش حتى لل plat، غير من الفوق، غير شوية، غير طراسوا من الفوق. كي تكملوا دخلوها لل four كيما راكم تشوفوا. هنايا طراسيتها انا، هنا ما كاش عندي اللوز، ما درتش لا لوز لا كاوكاو، درتها غير هكا. وهنايا كي دخلتها وحمرتها، هنا كي تحمرت لي غير من التحت خرجتها. قبل ما نشعل من الفوق درت لها شوية تاع السمن، درت morceau تاع السمن درتها لها، حكيت لها على الوجه تاعها. وهنايا من خرجتها شوفوا كي حمرتها، انا حمرتها غاية، خاطر هنا كي نديرو ال sirop تعاود تبيض لنا، هنا حمروها غاية. ومن بعد كي خرجتها درت نص تاع ال sirop، ما درتش ال sirop كاع، هنا هي راهي حامية وال sirop راه بارد تاعي. هنايا فرغت النص تاع ال sirop وغادي نخليه شوية، غادي ندخلها في ال four، نعاود ندخلها في ال four. هنا صاير راني مطفيه، هنا صاير كنت طفيت ال four. كي سقيتها دخلتها وخليتها شوية واحد 10 minutes ولا قد ما شربت، وعاود خرجتها وزدت لها هذاك النص الزاوج. شوفوا كي تشوفوا الشامية تاعكم بدات تشرب ال sirop، شوفوا هنا كي شرباته، كي تشوفوا الشامية تاعكم تشرب ال sirop سما الشامية تاعكم راهي ناجحة وخرجت لكم. شوفوا كيفاش جات شيرات، جات روعه، جات ما شاء الله. سيوها وردوا لي في les commentaires. شوفوا غادي نكتب لكم هنايا morceau باش تشوفوها، شوفوا كيفاش تجي، قلت لكم تجي ما شاء الله. ودرك ما عليا غير نقول لكم شيرات تهلاو في رواحكم، وما تنسوش باش ديروا les j'aime و abonner.